السلام عليكم متتبعيني الاوفياء، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم لميا شانيل. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ولقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. فيديو جديد غنشارك معكم عروض بيم الوطنية ليوم الثلاثاء 17 فبراير، فخليكم معايا لاخر الفيديو باش تكتشفوا معايا العروض والتخفيضات والهميزات. وغادي نبدا معكم على بركة الله باول العروض، هي هاد الملحة هذه ديال الماكينة ديال كاليون كدير 17 درهم. بالنسبة للبنات لهاد السائل هذا منظف الملابس هذا اللي كتشوفوا معايا، الثمن ديال هاد جوج قراعي 89 درهم. بالنسبة للبنات لهاد جافيل هذا الثمن ديالو 16 درهم. وبالنسبة لهاد السائل التنظيف ديال الماكينة ديال الاواني الثمن ديالو 14 درهم البنات. فالعروض في بيم يوم الثلاثاء 17 فبراير. هنا البنات بالنسبة لهذا المنظف الارضية هذا كما كتشوفوا معايا لتر الثمن ديالو 11 درهم. وبالنسبة للمجموعة ديال المنظف للحمام كتاخذوا جوج قراعي بالثمن ديال 25 درهم. وهنا البنات بالنسبة لهاد الجهاز امتصاص الثمن ديالو 16 درهم. وبالنسبة لهاد جل معطر ديال الحمامات الثمن ديالو 12 درهم البنات. هنا البنات كاين هاد الاكياس ديال القمامة ديال الزبل الثمن ديالهم 16 درهم. وهنايا كاين هاد الباله هادي مع الشطابه ديالها الثمن ديالهم 13 درهم البنات. هنا البنات هاد المجموعة ديال ثلاثة المناديل ورقية الثمن ديالهم 27 درهم. هنا هاد gel douche ديال ماليزيا الثمن ديالو 31 درهم البنات. هنا البنات هاد المجموعة البلاستيك الغذائي زائد الكارت ديال الالومنيوم زائد الورق ديال الطهي كتاخذوهم بثلاثة بالثمن ديال 30 درهم ليهم بثلاثة البنات. بالنسبة لهاد الشطابه هذه اللي كتشوفوا معايا بالعصا ديالها الثمن ديالها 20 درهم. وهنايا هاد الفرماج هذا ديال بلونك الثمن ديال هاد الفرماج شرائح الجبنة 12 درهم. هنا البنات كاينه هاد مارغرينه هذه اللي الثمن ديالها 21 درهم. وهنايا كاين هاد التحلية غنية بالبروتين الثمن ديالها 15 درهم البنات. هنا البنات كاينه هاد التحلية هذه ديال ال crème dessert فالثمن ديالها 5 دراهم الوحدة. وهنا بالنسبة لهاد المجموعة ديال الياغورت ممزوج الثمن ديالهم 9 دراهم البنات كما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهاد المجموعة ديال الياغورت هذا اللي كتشوفوا معايا فالثمن ديال هاد المجموعة 20 درهم البنات كما كتشوفوا. ونتمنى العروض ديال اليوم ينالوا اعجابكم. بالنسبة لهذا الرايب هذا الثمن ديالو 9 دراهم. بالنسبة لهذا المشروب ديال الحليب الطبيعي الكيفير الثمن ديالو 17 درهم. هنايا هاد اللبن هذا الثمن ديالو 9 دراهم البنات كما كتشوفوا معايا. هنايا هاد اللانشون هذا ديال البقري الثمن ديالو 25 درهم في العروض يوم الثلاثاء 17 فبراير. هنا هاد البطاطس المجمده الثمن ديال هاد البطاطس 28 درهم. هنا هاد العجينة البيتزا بالخميره الطبيعية الثمن ديالها 23 درهم. وهنا الخبز ديال الطاكوس غني بالبروتين الثمن ديال هاد الخبز 28 درهم. وهنا البنات هاد الصلصه ديال الطماطم ستار الثمن ديالها 16 درهم البنات. بالنسبة لهاد الكيك هذا الثمن ديال هاد الكيك 15 درهم. وبالنسبة لهاد الكيك محشو مغطى بالشوكولاته الثمن ديال هاد الكيك 9 دراهم. هنا البنات كاين هاد الكيك محشو مغطى بالشوكولاته كما قلت لكم 9 دراهم. كاين هاد الكيك محشو مغطى بالشوكولاته الثاني الثمن ديالو 8 دراهم. كاين هنايا هاد الشوكولاتة محشوه بالكراميل وال nougat الثمن ديالها 9 دراهم. كاين هاد ال gaufrette مغطى بالشوكولاته الثمن ديالو 24 هذا ديال ميلكا. هنا كاينه هاد الشوكولاتة بالحليب واللوز، الثمن ديالها 9 دراهم. وكاينه هاد الشوكولاتة محشوه بالكراميل وال nougat 9 دراهم. هنا البنات هاد المقبلات هادو الثمن ديالهم 10 دراهم. وبالنسبة لهاد المقرمشات الثمن ديالهم 16 درهم. وبالنسبة لهاد البسكوي الثمن ديالو 13 درهم، biscuit bio. هنايا هاد البسكوي الثاني فالثمن ديالو 20 درهم، وال biscuit bio الثمن ديالو 13 درهم البنات. ونكون هنا وصلت معكم لنهاية الفيديو. فإلا عجبكم الفيديو واستفدتم من الفيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، التشجيعات ديالكم للقناة. اللي شاف القناة ديالي لاول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديد العروض والتخفيضات. بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب باش تعم الفائدة. نتلاقاكم ان شاء الله في فيديوهات قادمة وعروض وتخفيضات جديدة باذن الله.